السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي الطلبة، مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نشوفوا فيه التتمة تاع موديول الضغوة دي زافير الخاص بالسيمستر 5. في هاد لا فيديو هادي إن شاء الله غنشوفوا واحد البارتي اللي غادي نشوفوا فيها كل ما يخص لا سوسيتي اون كومونديتي باغ اكسيون وكذلك لا سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي. دونك غنشوفوا كل سوسيتي اشنو الفرق ما بيناتهم وكل وحده شنو هي الكابيتال مينيموم ديالها، شنو هما لو مينيموم تاع لي زاسوسي ديالها، وكذلك كل ما يخص لا جيستيون على الانترن تاع كل سوسيتي. دونك كيف ما ديما كل ما عليكم انكم تركزوا معايا ويلا نبداو على بركه الله. بداية نبداو بلا سوسيتي اون كومونديتي باغ اكسيون. دونك هاد النوع هادو من لا سوسيتي بالنسبه لي زاسوسي ديالو العدد تاع لي زاسوسي لو مينيموم خاص يكونوا على الاقل واحد ولا بزاف لي كومونديتي كي اون لا كاليتي دو كوميرسون، ولا يقدروا يكونوا على الاقل 3 لي كومونديتير au moins qui n'ont pas la qualité de commerçant. Donc كنا شفنا في لا فيديو اللي فاتت في لا سوسيتي اون كومونديتي سامبل اشنو الفرق ما بين لي كومونديتي اي كومونديتير، وقلنا بانه لي كومونديتي هما لي زاسوسي اللي كتكون عندهم واحد لا كاليتي دو كوميرسون واللي كتكون عندهم واحد لافونتاج على لي كومونديتير، بحال كيكونوا دي ساسوسي à l'origine تاع لا سوسيتي، تيكونوا هما الناس المؤسسين à l'origine ديالهم الاصليين، وكذلك لافونتاج كيكون عندهم واحد لا كاليتي دو كوميرسون. دونك الا بغينا نديرو واحد لا سوسيتي اون كومونديتي با اكسيون خاص يكون على الاقل الا كان غير واحد كومونديتي عنده الكاليتي تاع كوميرسون راه ممكن ناسوها. الوغ حتى الا كانوا اكثر من واحد راه ما كاين حتى شي مشكل. الوغ بالنسبه الى ما كانوش لي كومونديتي، كانوا كاينين باغ اكزومبل دي كومونديتير، خاصنا على الاقل 3 لي كومونديتير. دونك الا كانوا لي كومونديتي ممكن واحد ياسس لا سوسيتي اون كومونديتي با اكسيون، الا ما كانش خاص على الاقل يكونوا 3 لي كومونديتير. وقلنا لي كومونديتير هما دي زاسوسي ولكن ما كتكونش عندهم لا كاليتي دو كوميرسون. دونك هذا بالنسبه لي نومبر داسوسي. نمشيو دابا بالنسبه للكابيتال. بالنسبه للكابيتال ما كاينش واحد لو ريفيرونس، الريفيرونس ديالها بحال تاع لا سوسيتي انونيم، بحيث انه الكابيتال مينيموم هو 300 الف درهم الا كانت السوسيتي دو كومونديتي با اكسيون نو فون با ابيل على ليبارن، يعني ما محطوطينش لي زاكسيون ديالها في لا بورس، دونك ماشي كوتي اون بورس. دونك الا كانت غير سوسيتي عاديه خاص على الاقل تكون الكابيتال مينيموم ديالها هي 300 الف درهم. دونك هادشي الا ما كانتش محطوطه اون بورس. اما الا بغات تحط لي زاكسيون ديالها في لا بورس خاص على الاقل تكون عندها 3 المليون تاع الدرهم باش تحط لي زاكسيون ديالها اون بورس. دونك كاين جوج لي كا، الا كانت نون كوتي اون بورس ولا نو في با ابيل على ليبارن بوبليك راه خاصها تكون 300 الف درهم. الا بغات دير ابيل بوبليك على ليبارن خاصها تكون على الاقل 3 المليون تاع الدرهم. دونك كاين 300 الف في الحاله العاديه، ولا بغات تكون كوتي اون بورس خاصها تكون 3 المليون تاع الدرهم. اوكي. الوغ دابا نمشي نشوفوا لي زورغان دو جيستيون بالنسبه لهاد لا سوسيتي هادي. دونك اولا نشوفوا بالنسبه لا جيرونس. الوغ la gérance, seuls les associés commandités sont autorisés à exercer la fonction de gérant. Donc هذه تقريبا بحال لا سوسيتي اون كومونديتي سامبل، فقط لي كومونديتي اللي هما لي اسوسيي اللي عندهم واحد الكاليتي دو كوميرسون فقط هما اللي عندهم الحق انهم يوليو دي جيرون، لي كومونديتير لا. اوكي. كذلك بالنسبه لي جيرون بوف اتر شوازي بارمي لي كوموديتي، واحد من هذوك لي كوموديتي لي اسوسي لوريجين تاع لا سوسيتي منهم كنختاروا لي كوموديتي اللي غادي يوليو لي جيرون. اوكي. نقدر ناخذ واحد ولا بزاف. كذلك lorsque le gérant est une personne morale, ce dernier doit désigner une représentant permanent. دونك في الحاله الا كان هاد لو جيرون هذا عنده واحد لا كاليتي دان بيرسون مورال ماشي بيرسون فيزيك. باغ اكزومبل الا كان شي شركه داخله بسميتها في واحد الشركه اخرى اللي هي سوسيتي با كومونديتي با اكسيون، فبالتالي هنا هاد الحاله هادي الا داخله بسميت الشركه خاصها ديزيني، خاصها تختار واحد الشخص اللي يمثلها في هذيك لا سوسيتي. اوكي. كذلك بالنسبة للجيران ont le pouvoir le plus entendu pour agir de toutes circonstances au nom de la société. les gérants كيتكون عندهم واحد الامكانيه باش ياخذوا بزاف لي ديسيزيون، هما اللي كيكون عندهم البوفوار الاكبر ولا القدره باش ياخذوا لي ديسيزيون اكبر. علاش؟ حيت حنا اللي اختاريناهم باش يكونوا لي جيرون، وبالتالي لا جيستيون ولا لو بوفوار تاع لي ديسيزيون الاكبر بورسونتاج كيكون عندهم. نفس بالنسبه لو او لي جيرون اون كور
اون ريسبونسابيلتي سيفيل او بينال. كيف ما هاد لي جيرون عندهم دي زافونتاج انهم عندهم لا جيرونس وكذلك عندهم لو بوفوار لو بلو غران، كذلك عندهم دي ريسبونسابيلتي سيفيل او بينال. الا كانت شي عقوبه ولا كانت شي حاجه فيها الحبس باغ اكزومبل ولا لي ديت، فبالتالي راه اول واحد كيتحمل العقوبه راه هما هادوك لي جيرون. دونك عندهم دي زافونتاج اي دي انكونفينيون. اوكي، نمشيو دابا نشوفوا لو كونساي دو سيرفيونس. هنا في كتكون واحد لا ديفيرونس ما بين لي سوسيتي اون كومونديتي باغ اكسيون وباقي الانواع الاخرين. دونك بالنسبه لو كونساي دو سيرفيونس، هاد لو سيرفي دو كونفويونس اي du surveillance pardon est composé de 3 commanditaires au moins nommés pour une durée de 6 ans et les associés commandités ne peuvent y siéger. Alors بالنسبه هنا في la société par commandite par action pardon، هنا كيكون عندهم هادوك لي كومونديتير اللي كنا قلنا في لي سوسيتي الاخرين كتكون عندهم واحد القيمه اللي هي صغيره وكيكون عندهم الاهميه فقط على حساب لي زابور اللي جابوا. هنا في هاد لا سوسيتي هادي كتكون عندهم واحد لو كونساي دو سيرفيونس، اللي هاد لو كونساي دو سيرفيونس كيتكونوا فقط على الاقل خاص يكونوا من تخوات لي كومونديتير. دونك هاد لي كومونديتير هادو ما كتكونش مثلا عندهم اقل قيمه والكلمه ديال ما مسموعاش، ولكن كذلك عندهم الحق انهم يتجمعوا ويشكلوا واحد لو كونساي دو سيرفيونس اللي الدور ديالها هي المراقبه والاطلاع على كل شيء. فبالتالي هذا واحد لافونتاج اللي كاين في هاد لا سوسيتي وما كاينش في لي زاسوسيتي الاخرين، اللي انه هادوك لي كومونديتير عندهم الحق باش يكونستيتيو واحد لو كونساي دو سيرفيونس على الانترن تاع لا سوسيتي اللي كتكون على الاقل من 3 لي كومونديتير. اوكي، بالنسبه لا دوري كتكون محدده في السيزون، ولكن هنا لي كومونديتي ما عندهمش الحق يكونستيتيو لو كونساي دو سيرفيونس. يعني لو كونساي دو سيرفيونس كيتكون فقط من لي كومونديتير ولي كومونديتي لا. دونك هذه هي فين كاين الاختلاف. دابا نمشيو لي كونفونسيون ريغلومونتي. بالنسبه toute convention intervenant entre une société en commandite par action et l'un de ses gérants est soumis à l'autorisation préalable des associés. اي كونفونسيون ولا اي اتفاقيه بتوقع ما بين لا سوسيتي وما بين لي جيرون، مثلا الا بين نعين واحد السيد هو لو جيرون، ضروري خاص الموافقه تاع كاع لي زاسوسي. هذه هي لا كونفونسيون ريغلومونتي. ودابا نمشيو نشوفوا لو كونترول à l'interne تاع لا سوسيتي. Alors, la désignation d'un commissaire aux comptes est obligatoire dans toutes les sociétés en commandité par action. هنا فين كيكون واحد الاختلاف، انه بالنسبه لي سوسيتي اون كومونديتي بار اكسيون ضروري واجباري من اننا نعينوا واحد الشخص اللي هو ان كوميسير او كونت. دونك هذه اوبليغاتوارمون واجباريه. اما بالنسبه لباقي السوسيتي الاخرين ماشي اجباري. اما لي كومونديتي بار اكسيون هاد لا سوسيتي هذه اجباري اننا نعين واحد الشخص اللي هو ان كوميسير او كونت. اوكي، دابا نشوفوا لي ديسيزيون كوليكتيف كيفاش كيوقعوا ليهم. الوغ en raison de l'existence de deux catégories. دونك فاش كنبغيو ناخذ واحد لا ديسيزيون اللي هي كبيره ما كنشوفوش فقط لي زاسوسي. هنا في هذا لو كا هذا عندنا جوج الانواع تاع لي زاسوسي، قلنا كاينين لي كومونديتي اي لي كومونديتير. الوغ هنا كيكون واحد الاختلاف شويه. فبالتالي فاش الا بغينا ناخذ واحد لا ديسيزيون اللي هي كوليكتيف وخاصنا ناخذ الراي تاع كل شيء كيف ما كان سواء كومونديتي ولا كومونديتير، ضروري من واحد الحاجه. اولا كنديروا لا كونسلطاسيون دي كومونديتي سواء en ensemble général, soit par correspondance dans les mêmes conditions que les associés d'une société en non collectif. فاش كنبغيو ناخذوا واحد لا ديسيزيون اللي هي كوليكتيف اللي اجباري فيها اننا ناخذوا الراي تاع كاع لي اسوسي كيف ما كانوا سواء كومونديتي ولا كومونديتير. بالنسبه لي كومونديتي ممكن ان ندير واحد لاسومبلي ولا باغ اكزومبل غير حتى لي زابيل تيكونوا قاضي الغرض. دونك سواء اون اسومبلي سواء اون كورسبوندونس. فبالتالي ماشي اجباري اننا نديروا لاسومبلي واحد الاجتماع ولا واحد الجمع عام. دونك هذا بالنسبه لي كومونديتي من الممكن ان نديروا واحد لاسومبلي من الممكن. اما بالنسبه لي كومونديتير ضروري اون ريونيون اون اوبليغاتوارمون اون اسومبلي جينيرال. دونك فاش كنبغيو ناخذوا واحد لا ديسيزيون اللي هي كوليكتيف خاص ضروري كل واحد يدير بالراي ديالو. لي كومونديتي الا بغينا نديروا واحد لاسومبلي جينيرال الا بغينا نديروا الجمع العام ممكن، الا بغينا نديروا شي باغ اكزومبل واحد لو مانيير اخرى ممكن. اما بالنسبه لي كومونديتير ضروري واجباري اننا نديروا ليهم واحد الجمع عام. اوكي، هذا هو الفرق ما بين لي ديسيزيون كوليكتيف تاع لا سوسيتي با اون كومونديتي با اكسيون وباقي لي سوسيتي الاخرين. دونك خاصنا لي كومونديتي نقدروا نديروا ليهم واحد الجمع عام ولا لا، اما لي كومونديتير ضروري واحد الجمع عام خاص بهم. اوكي،
دونك دابا نشوفوا لي بارتيكولاريتي تاع هاد لا سوسيتي اشنو اللي كيميزها ولا شنو هما الخصائص ديالها على باقي لي سوسيتي الاخرين. اولهم ان les associés commandités répondent indéfiniment et solidairement sur leurs biens personnels de dette sociale. alors بالنسبه لي كومونديتي اش قلنا هما لي زاسوسي اوريجين واللي كتكون عندهم واحد لا كاليتي دو كوميرسون وهما اللي كتكون الكلمه ديالهم باغ اكزومبل مسموعه باش نسهلوا الفهم كتكون الكلمه ديالهم مسموعه في لا سوسيتي دونك كيكونوا هما لي كومونديتي وكذلك il répond indéfiniment et solidairement sur leur bien personnel de dette sociale. في الحاله الى هاد لي كومونديتي هادو هما اللي مثلا خداو واحد لو ديت من عند واحد لا بنك ولكن من مورا عامين داروا واحد الفايت فبالتالي هاد لي كومونديتي هادي ممكن ان هذيك لا بنك تدخل لدرجه لو بيان بيرسونيل تقدر تستولي على الاملاك ديالهم توصل مثلا الطوموبيلات الدار اكسيتيرا ولا الاراضي ديالهم. فبالتالي هنا هاد لي كومونديتي هادو كيتحملوا المسؤوليه لدرجه انه تقدر لا بنك تاخذ ولا تستولي على الاملاك ديالهم وتبيعهم في المزاد العلني. دونك بالنسبه لي كومونديتي اللي هما عندهم واحد لا كاليتي دو كوميرسون. اما بالنسبه لي كومونديتير فانما كيبقاو ريسبونسابل على حساب داك الشيء اللي جابو. دونك 10% اللي جابو ريسبونسابل على ديك 10% يقدر يبيعها ويعطي لا بنك فلوسها وما يمكنش توصل معاه حتى تستولي على الاملاك ديالهم. اما بالنسبه لي كوموديتي راه تقدر توصل حتى انه تستولي على الاملاك ديالو والدار ديالو وتبيعهم في المزاد العلني. دونك هادو سي سون دي بارتيكولاريتي تاع لا سوسيتي ان كوموديتي با اكسيون. وكذلك بارتيكولاريتي الاخيره سي اون سوسيتي با اكسيون. دونك اللي كيميز هاد لا سوسيتي هادي ان كوموديت با اكسيون انها داخله من بين لي سوسيتي با اكسيون. علاش؟ حيتاش الكابيتال est représenté par les actions librement négociables et non pas des parts sociales. دونك فاش كندويو او نيفو دون سوسيتي اون كوموديتي با اكسيون فاش كنقولوا كل واحد مثلا شحال جاتو من اكسيون ما كنقولوش شحال جاتو من بار سوسيال. الوغ ديروا الاختلاف هنا بالنسبه لي كوموديتي با اكسيون كل واحد كنسميوها كل واحد في لي زابور اللي كيجيب كنعطيوه القيمه تاع لي زاكسيون على حساب لي جابور اللي جاب ما كنقولوش لي بار سوسيال وانما كنقولوا لي زاكسيون. وكذلك هادوك لي زاكسيون سون ليبرمون نيغوسيابل يعني فاسيلمون سيسيبل ولا نقدروا بكل بساطه اننا نبيعوهم ما كيكونوش عليهم قيود كما شفنا في لي زيكزامبل تاع لي سوسيتي الاخرين اون كوموديتي سامبل باغ اكزومبل خاص ضروري من الموافقه تاعهم كاملين تاع كاع لي اسوسي باش نبيعو. اما بالنسبه كومونديتي با اكسيون هادوك لي زاكسيون اللي عند كل اسوسي عنده الحق انهم يبيعهم بكل سهوله ماشي ضروري ان كل شيء قبل على هذيك عمليه البيع. دونك هادو هما دي بارتيكولاريتي. اولا اولها انه ممكن لي كوموديتي لا بنك باغ اكزومبل تستولي على الاملاك ديالهم تقدر توصل حتى لي بيان بيرسونيل ديالهم. وكذلك انها اون سوسيتي داكسيون يعني كنقولوا لا بار سوسيال ديالو كنقولوا البارتي اللي جاب من لي زابور بار اكسيون. وكذلك لي زاكسيون ديالو كيكونوا فاسيلمون انه يبيعهم بدون اي قيود. دونك هذه هو كل ما يخص لي سوسيتي اون كوموديت بار اكسيون. ودابا ندوزو للبارتي الثانيه اللي هما لي سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي او ما يرمز اليها بصاغل. الوغ بالنسبه لا سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي لي نومبر داسوسي ديالها لو مينيموم خاصو يتكون من واحد. لو مينيموم هو اون سول بيرسون يقدر يغي واحد الا بغى يكونستيتي واحد لا سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي راه ممكن اي واحد الا بغى عنده الحق انه يكونستيتيها. وبالنسبه لو ماكسيموم هو 50 اسوسي. دونك ما عندش الحق انك تدخل اكثر من 50 اسوسي في نفس لا صاغل. اوكي دونك تقدر تبدا من واحد والماكسيموم هو 50. دونك هادو دي ليميت اللي كاينين في لا صاغل. وكذلك لا صاغل سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي كيكون كل واحد مسؤول على حساب لا بار تاع لي زابور اللي جاب. دونك بالنسبه لي نومبر داسوسي مينيموم واحد والماكسيموم 50. وبالنسبه للكابيتال لو مينيموم كابيتال دو صاغل يفيكسي في 10000 درهم. دونك 10000 درهم هو لو مينيموم اللي خاص تبدا اي سوسيتي اي صاغل تبدا منه. دونك الا كنت مثلا انت شخص واحد وعندك 10000 درهم فبالتالي ممكن انك تكونستيتوي واحد لا صاغل ديالك. نمشيو دابا نشوفوا لي زورغان دو جيستيون à l'interne de la صاغل. alors بالنسبه la gérance de la société est assurée par un ou plusieurs gérants personnes physiques qui sont choisis parmi les associés. دونك ما كاين حتى شي اختلاف
بالنسبه لا جيرونس كنعطيوها لشي واحد من بين لي زاسوسيي تاع لا ساغل. دونك ممكن ان كاملين نديرو واحد الاجتماع ونرمزو ولا ونعينو شخص واحد هو اللي جيري لا ساغل ديالنا. كذلك بالنسبه لي جيرون سون نومي بار لو ستاتيو دو لا سوسيتي او ان اكت بوستيريور. دونك يما هذاك الشخص اللي بينا نعينوه ان جيرون نقدروا يما نكتبوها في الستاتيو قبل من لا كونستيتيسيون. مثلا فاش كنكونوا كنوجدوا في الستاتيو نقدروا تما نعينوا شكون هو الشخص اللي ممكن اللي صوتنا انه يكون جيرون. سينو نقدروا نزيدوا حتى من مورا لا كونستيتيسيون ونتما نعينوا الشخص اترافير ان اكت بوستيريور. دونك يما قبل من لا كونستيتيسيون ولا ابري. كان قبل كنكتبوها في الستاتيو كان ابري كنديروا واحد لاكت بوستيريور. اوكي alors ils sont nommés en ensemble ou lors une consultation écrite par un ou plusieurs associés représentant plus de la moitié des parts sociales. هذه واحد البارتي اللي هي مهمه. كيف ما قلنا بالنسبه للاصاغل كل واحد كيكون مسؤول على حساب داكشي اللي زابور اللي جاب. الوغ فاش كنبغيو نديرو مثلا نديزينيو ولا نعين واحد الشخص هو لو جيرون دونك هنا خاصنا نديرو واحد لاسامبلي، خاصنا نديرو واحد الاجتماع. في لوكا مثلا الا بينا نديرو بينا نعين لو جيرون من مورا لا كونستيتيسيون اترافير باغ اكزومبل ان اكت بوستيريور. دونك خاصنا نديرو واحد الجمع عام ضروري ولا واحد كونسلطاسيون اكريت. دونك خاصنا نديرو نكتبو شكون هو هذاك السيد اللي بغينا نعينوه ان جيرون. وبالتالي هنا فاش كنبغيو نديرو هاد لاسامبلي جينيرال وفاش كنبغيو نديرو التعيين واش ضروري انهم الناس كاملين يحضروا كاع لي زاسوسي. وهنا كنقولوا لا. علاش؟ حيت باغ ان او بليزيور اسوسي représente plus que la moitié des parts sociales. alors الا كنا مثلا حنا 10 الناس كاملين عندنا دي بار سوسيال ولكن مثلا غير ثلاثه منهم غير ثلاثه من هذوك لي زاسوسي كيمثلوا 60%. فبالتالي الا حضروا غير هذوك ثلاثه في لاسامبلي جينيرال راه ممكن انهم بثلاثه بهم يحدوا شكون هو لو جيرون. فبالتالي هنا ماشي ضروري انهم كاملين خاصهم يحضروا، فقط الا كانوا مثلا غير هذوك ثلاثه الناس ولا جوج الناس كيمثلوا اكثر من النص تاع الكابيتال ولا تاع لي بار سوسيال جينيرال، هنا ممكن انهم فقط بجوج ولا بثلاثه يحدوا شكون هو لو جيرون. فبالتالي الناس اللي كيجيبوا واحد لابار سوسيال صغيره كيكون الراي ديالهم صغير، وكل ما كانت لابار سوسيال ديال كبيره قد ما كانوا لي زابو ديال الكبار قد ما كتكون عندك واحد كتريبريزونتي واحد الهيبه ولا واحد الراي ديالك تيكون كبير في التعيين تاع الشخص اللي بغينا نعينوه انه يكون ان جيرون بالنسبه لاصاغل ديالنا. فبالتالي فاش كنبغيو نعينو ماشي ضروري انه خاص كلشي يحضر كيف ما قلنا بالنسبه للسوسيتي الاخرين، ولكن فقط الا كانوا غير جوج الناس كيمثلوا اكثر من النص راه بجوجهم يقدروا يحدوا شكون هو جيرون اللي صوتوا عليه. اوكي. واخيرا بالنسبه لو بوفوار دي جيرون سون ديتيرميني بار لي ستاتيو. فبالتالي هنا واخا اننا حددنا هذاك لو جيرون شكون هو، الا خلينا لو جيرون خلينا ليه البوفوار مفتوح راه عنده الحق انه يتحكم ولا ياخذ دي ديسيزيون في داك الشيء اون جينيرال. اما نقدروا نحدوها مثلا باغ اكزومبل تو سكي كوميرسيال ولا تو سكي فينانسيير اكسيتيرا. دونك لو بوفوار ديالو الا خلينا مفتوح راه كيبقى عنده الحق ياخذ لي ديسيزيون كاملين، ولا نقدروا نحدوه في المجالات اللي مثلا اللي كيعرف ليهم ولا اللي هو متخصص فيهم. نمشيو دابا نشوفوا لي كونفونسيون ريغلومونتير à l'interne de la SARL. alors بالنسبة toute convention intervenue directement ou par personne interposée entre la société et l'un des gérants ou associés doit faire l'objet d'un rapport spécial représenté à l'Assemblée générale des associés joints aux documents communiqués aux associés en cas de consultation écrite. فبالتالي اي كونفونكسيون كدار ولا اي موافقه ولا اي قرار كيتخذ ولا اتفاقيه خاصها ضروري دوز من واحد دار في واحد لو دوكيمون ريبريزونطاتيف. دونك خاص هذيك لا سوسيتي ضروري انه هذوك لو جيرون اللي خد هذيك لا ديسيزيون سوا كيف ما كانت لا كونفونكسيون اللي دار ضروري خاصو يصايب واحد لو رابور ان رابور سبيسيال ريبريزونط لاسامبلي جينيرال. خاصو يصايب واحد لو رابور ويعطيه لاسامبلي جينيرال الجمع العام اللي كيدار ضروري باش كيشوف اشنا هي لا ديسيزيون اللي اتخذت وكياخذ كلشي بعين الاعتبار. دونك وي سي فري لو جيرون كتكون عنده واحد لو بوفوار كبير، ولكن البوفوار كبير ما كيعنيش ان هذاك البوفوار راه 100%. دونك الا كان غير 80% ضروري ما يدير واحد لو رابور ويتناقش في لاسامبلي جينيرال.
نمشيو دابا لي بارتيكولاريتي تاع لا ساغل. الوغ بالنسبه لي بارتيكولاريتي اولها انه هاد لا ساغل سي اون سوسيتي كي على فوا سوسيتي دو بيرسون. علاش؟ دونك كيف ما قلنا في الاول تاع لا فيديو تاع هاد لو شابيتر هذا، قلنا بان لا ساغل كتسمى واحد لا سوسيتي اللي هي ابريد. علاش ابريد؟ حنا شاده شويه من لي سوسيتي دو بيرسون وشاده شويه من لي سوسيتي دو كابيتال. دونك احنا نشرحوها بلي ديتاي. شاده شويه من لي سوسيتي دو بيرسون. علاش؟ en raison de l'intuitu persona du nombre limité des associés et la non négociabilité des parts sociales. الوغ بالنسبه لاصاغل كتكون عندها هادوك لي نومبر دي اسوسي راه ليميتي، وراه قلنا في الاول انهم محدودين في 50. دونك هاد الشيء كيخليها انك تحيز شويه لي سوسيتي دو بيرسون. يعني خاصك تعرف مزيان شكون هما لي بيرسون اللي كتدخل معاك، حيت السميه تاع لا بيرسون مهمه، حيتاش هذاك الشيء محدود في 50. فبالتالي خاصك تعرف الاسماء سميه لا بيرسون الاسوسي اللي غادي يدخل معاك، حتى هو مهم. هذا من جهه. وثانيا انه لا نو نيغوسيابل دي بار سوسيال. فاش كندويو على لا ساغل ما كنسميهمش دي زاكسيون، ولكن كنسميهم دي بار سوسيال. مثلا الا جاتك انت 10% من لا جلوباليتي تاع لي الكابيتال تاع لا سوسيتي، فبالتالي كنسميو انك انت عندك 10% من لي بار سوسيال تاع لونتربريز، ماشي لي زاكسيون. دونك كنسميهم دي بار سوسيال. وهاد لي بار سوسيال كيكون نون نيغوسيابل ولا ديفيسيلمون سيسيبل، يعني صعوبه باش انك تبيعهم. خاص ضروري من الموافقه تاع لي زاسوسي الاخرين. دونك هادشي هذا كامل حيتاش لي زاسوسي ليميتي و لي بار سوسيال سون نون نيغوسيابل ولا ديفيسيلمون سيسيبل، هادشي كيخليها انك تحيز شويه لي سوسيتي دو بيرسون. وفي الجهه المقابله يجي سوسيتي دو كابيتال. علاش؟ دو في دو سون اورغانيزاسيون اي دو سون فونكسيونمون سابارتونون ا سو دو لا سوسيتي انونيم. حينتاش في الجهه المقابله بالنسبه لورغانيزاسيون ولا فونكسيونمون تاع لا ساغل قريب شويه من لا سوسيتي انونيم. يعني بالنسبه كل ما يخص الكابيتال ولي اسوسي قريب من لي سوسيتي دو بيرسون، وبالنسبه لا جيستيون ولورغانيزاسيون ولو فونكسيونمون ا لانترن كيشبه لا سوسيتي انونيم اللي هي اون سوسيتي دو كابيتال. يعني لا ساغل شاده شويه مع لي بيرسون وشويه مع لي سوسيتي دو كابيتال. هادشي علاش سميناها اون سوسيتي هيبريد. واخر بارتيكولاريتي بانه لا بوسيبيليتي دو كونسلتي اون سوسيتي ريسبونسابيلتي ليميتي ا اسوسي اونيك. يعني ذكرنا في الاول انه اللي كيخلي هاد المميزات تاع لا ساغل ولا الخصوصيه ديالها انه ممكن شخص واحد فقط يكونستيتوي هذيك لا ريسبونسابيل هذيك لا ساغل، وبالتالي هو ممكن انه يكون هو المسؤول الوحيد على هذاك الصاغل. هذا الشيء اللي كيخلي انه لا ريسبونسابيلتي كتكون عنده توتال ويقدر يتحكم في داك الشيء كيف ما بغى بلا ما يبرزطو حتى شي واحد اخر. دونك هادو كاملين كسوسون دي بارتيكولاريتي تاع لا ساغل. دونك شفنا la société en commandité par action وشفنا la société à responsabilité limitée وذكرنا كل لافونتاج تاع كل واحد. دونك هذا كان كل ما يخص هذا الفيديو هذه، وان شاء الله التتمه تاع الفيديو في الايام القادمه ان شاء الله. نتمنى ان الفيديو تكون عجبتكم وتكون وصلت الفكره. ودمتم في رعايه الله ونتلاقاو في فيديو جايه ان شاء الله.